فوالا عندي هاد لو ستيل هذا اللي كيجي مربع، وعندي هاد لو ستيل اللي كيجي مدور. هاد لي دو هادو راهم ديسپونيبل عندنا في لو ماغازان، وكاينين في الذهب الصفر، ذهب بيض وذهب برونز اللي بغيتي، ودايرين غير 1600 درهم 32000 ريال. فوالا يعني بري ديالهم جد مناسب. وبالنسبه للاخت اللي سولاتني على البغاسلي اللي لابسه انا، دونك سي ان بغاسلي غزال البنات. فوالا كيفاش كيجي ديال جاكوار، كيجي عاطي واحد لو ستيل هنايا فريمون رائع، يعني هنا كيجي مديفيي شي شويه، وفيها درويس ديال جاكوار سامبل ما فيه لا حجر لا والو، وتقيقل، وداير الثمن ديالو 5500 درهم اللي هي 110000 ريال. دونك هذا 5500 درهم. صراحه بغيت نجي عندكم ولكن جاتني صعيبه القضيه من كازاستاد. اختي نجات مرحبا بك. الله يا ودي بالنسبه لكازاستاد راه حنا غير قراب، وإلا ما قدرتيش الله يا ودي حنا شرفينا في المحل. يعني غادي نفرحوا بزاف الا جيتي عندنا. سينو راه كنصيفطوا فيما كنتي خارج المغرب كنجيبوا لك لا كوموند حتى لعندك ان شاء الله. مرحبا بك اختي نجات. السلام عليكم شيماء. ماري لاباس عليك اختي؟ نتمنى تكون بخير. وعليكم السلام لجوهرات، مرحبا بك. فوالا بالنسبه للبغاسلي البنات راه كيجي بحال هكذا وداير 5500 درهم، جاي تقيقل وغزال. وغنوريكم ديجا دي موديل ديال البغاسلي بحال هكا، شي حاجه اللي راقيه راه موجده لكم هنايا. الله يوفقكم وسلمي لي على كريم. مبلغ لاله بن الهاشمي، مرحبا بك. اللهم امين. دونك فوالا البنات هادو هما البغاسلي اللي كنت لابسه انايا. سينو بالنسبه للاخت اللي سولاتني على هادو رقاق، هي بغات توقيل على الغلط ما بقاوش بريد هادو. شوفي لي بريد هادو. دونك بالنسبه للاخت اللي سولاتني على البغاسلي ديال كارتي، دونك راه هما هادو كاينين 3 ديال لي بغاسلي، واحد صفر واحد بيض واحد برونز. هادو كيجيو رقاق، دونك هادو رقاق ديال لي بغاسلي ولكن صحاح، فريمون صحاح وغزالين. وكاين لا نوفوتي اللي جبنا في هادو هي هاد لو ستيل هذا. فوالا وعليكم السلام اختي، الله يكبر بك. مرحبا بك شيماء. غادي تعطينا الحلوه واتاي. الله يا ودي لاله مريم مرحبا بك، تستاهلي كل خير والله العظيم، تستاهلي كل خير. مرحبا بك. دونك هادو هما اللي قلت لك جاو نوفوتي، فيهم حتى هما 3 كولور، الصفر الابيض والبرونز. هادو شحال؟ دونك بالنسبه لهادو البنات دايرين 10800 درهم 10800. وي 1800. دونك سمحوا لي البنات بالنسبه لهادو راه دايرين غير 8800 8800 درهم البنات. هادو 8800 درهم ابوبخي 880 اورو. يعني هادو ما نوفوتي اللي جاو كيجيو بحال كارتي حتى هما، فيهم 3 كولور هكا مشرطين غزالين. ستيل ديالهم كيف كتشوفوا رائع، يعني شي حاجه غزاله. دونك ما تنساوش البنات انكم تبارطاجيو لو لايف. كيف قلت لكم الا كنتو توحشوني بزاف راه غنلقاكم بارطاجيتو بزاف كيف ما حتى انا توحشتكم. واكيد راكم غادي تشاركوا معنا في لا طومبولا اللي غادي يكون الفائز ديالها واحد منكم، وغادي تفوزوا معنا بلا مونطر اوريجينال ديال غيس كوليكشن. دونك هذه بالنسبه للناس اللي كيبارطاجيو بزاف، كل ما بارطاجيتي بزاف كل ما كانوا عندك حظوظ اكثر انك تشارك. سينو بالنسبه للناس اللي كيتقداو عندنا حتى هما ما نسيناهمش، اللي غادي يفوزوا معنا ان شاء الله بعمره اللي كنتمناو ان شاء الله كلكم تربحوا بها، حنا ما كرهناش. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اختي شيماء. وعليكم السلام لاله مامون خليل. بخي دو سوطوغ اللي لابسه لاختي الهام العمراني. بالنسبه للسوطوغ اللي لابسه فوالا كيفاش كيجي. دونك سوطوغ غزال فيه هاد لي موتيف هادو، يعني ناكخ وهاد لو ستيل هنايا شي حاجه غزاله، والسنيسه ديالو كذلك صحيحه، وداير الثمن ديالو 10800 درهم. فوالا 10800 ابوبخي 180 اورو البنات. شي حاجه تقيقله او ميم طون روميه. ديجا كيف عارفين هاد لو ستيل هذا هو اللي خارج دابا ديسپونيبل، بلوتو خارج طوندونس. فوالا خارجين فيه هكا خويتمات، خارجين فيه دي غورمات دي بغاسلي، دونك كاينين بزاف لي ستيل فيه. عفاك غورميت رقيقه في يديك. لاله ايمان بالنسبه للغورميت اللي لابسه عندي هاد لو ستيل هذا اللي كتجي رقيقه، ما رقيقاش بزاف، يعني فيها لي موتيف ديال شوبار، يعني ما بين رقيقه وغليظه. فوالا فيها دي بول هنايا ولي موتيف كيف كتشوفي هنا هابطين من هنايا، لي موتيف شادين في راسهم، يعني ما رهافش وما قاصحينش بزاف، يعني شادين. اللي كنوريك تيبومبيو ان بتي بو ماشي بزاف. فوالا وعليكم السلام. فوالا بالنسبه للغورميت كتجي غزاله وداير الثمن ديالها 1300 درهم البنات، 1300 درهم 26000 ريال ابوبخي 130 اورو.
فوالا الله يكبر بك شيماء. انا اللي غادي نربح. الفايزه غادي ياخذ ذهب وانا ناخذ البواطه. الله يا ودي. لاله ماريا تستاهلي كل خير. الله يا ودي. بخي غورميت غليظه. لاله روان بالنسبه للغورميت اللي لابسه انا الغليظه ها هي كيفاش كتجي. فوالا يعني ما غليظاش بزاف وما رقيقاش حتى هي، كتجي موين وكتجي عاطيه في الايد. وباش عجباتني سي كو فيها بزاف لي موتيف. فيها هنا فان كليف، فيها هاد لو ستيل هذا، فيها خميسه كتجي غزاله. وداير الثمن ديالها البنات 2800 درهم. فوالا انا هاد لي موتيف ديال الخراشش صراحه كيعجبوني بزاف، تيجيو روميين في البيسه ديالهم مع لي مونطخ مع دوطخ بغاسلي. ودايرين كيف قلت لكم 2800 درهم اللي هي ابوبخي 280 اورو. ادعي معايا نمشي للعمره ونجيب لك سجاده ان شاء الله. مرحبا بك اختي ماريا، الله يسر لكم الامور وان شاء الله كلكم تفوزوا معنا. فوالا كيجيو غزالين ورائعين البنات. نشوفوا ان شاء الله السنيسلات اللي موجوده لكم هنايا. عندي حتى هذا الستيل، شوفوا لي هاد السنيسله البنات انا الصراحه عجبتني بزاف. كتجي فيها سنيسله ديال الكورميت. هاد سنيسله الكورميت كيف كتعرفوا راه من سناس اللي صحاح بزاف واللي انا شخصيا كيعجبوني. سنيسله الكورميت كتكون صحيحه وطويله و فيها هاد لي بوندونتيف هذا الغزال. بوندونتيف كيجي هكا كبيبر قويصح فريمون قويصح وتقيقل وشي حاجه تري طوندونس. فوالا مفتاح كيجي خطير ان شاء الله. مفتاح الخير على كل واحد فيكم ولا على الاخت اللي شراتو. فوالا كتجي غزاله وداير الثمن ديالها 5500 درهم اللي هي 110000 ريال البنات ابوبخي 550 اورو. فوالا كيفاش كيجي في البيسه في اللبسه او ميم طون شي حاجه صحيحه. فوالا وعندي كذلك هاد لو سوطوار هذا سوطوار البنات اللي كيجي رائع فيه غير دي غوت. سوطوار ديال لي غوت. فوالا سوطوار ديال لي غوت كيجي حتى هو صحيح او ميم طون فيه دي بتي موتيف هنايا اللي ما مشهدينش بزاف. وداير الثمن ديالو 3800 درهم البنات اللي هي 76000 ريال. فوالا 3800 درهم 76000 ريال ابوبخي 380 اورو. سر ليك جيبي ليا سبحة الذهب. فوالا دونك نكملوا ان شاء الله مع الخويتمات. عندي البنات هاد لو ستيل هذا كيف قلت لكم ديال ناكخ اللي ولاو دابا طوندونس. موديل غزال وكيجيو غزالين في البيسه ديالهم. هذا شحال بكري 3000. دونك هذا البنات هذا شحال بكري 3500. بونسوار ما بيل سافا ترو براسلي كارتي. لاله يسرا بونسوار مرحبا بك. بالنسبه لي براسلي كارتي يلاه وريتهم دابا. بقاي معايا نحاول نعاود نوريهم ليك. دوك لي ترو براسلي كارتي بس يشوف لي لو بري باش ندوزو. دونك بالنسبه لهاد الخويتم هذا داير الثمن ديالو 3500 درهم اللي هي 70000 ريال. فوالا ابوبخي 350 اورو. تيجي غزال يعني فريمون شي حاجه رائعه وكتجي تري طوندونس وقاصحه حتى في البيسه ديالها. بالنسبه للاخت اللي سولاتني على لي 3 براسلي عندي دوك الكارتي انا غنشوف لك دابا لو بري. سينو عندي هادو اللي قلت لك بحال الكارتي حتى هما كيجيو غزالين وحتى في لو بري ديالهم راهم مناسبين دايرين 8800 درهم لي 3 براسلي. كيف كتشوفي راه عاطين العين وحتى من ناحيه الصح راهم صحاح. فوالا عندي في الصفار الابيض والبرونز يعني شي حاجه رائعه البنات. دايره 8800 درهم كيف كتشوفوا ابوبخي 880 اورو. اكيد هنا اللي عجباتو شي حاجه يسوفي انه يسكرينيها ويدوز عندنا سور بريفي. راه نيميرو دو واتساب ايبانغلي عندكم هنا. اون فوا تكليكيو عليه غادي يديكم ديريكتومون الواتساب. الوغ 06 29 72 16 34. وما تنساوش نعاود نذكركم بالنسبه للبنات اللي يلاه كيدخلوا عندنا حنا مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه سطات. تنديروا لا ليفريزون غراتويت فيما كنتو في المغرب كيوصلكم الارتيكل حتى لعندكم. صوف كو حنا تنديروا ان شاء الله اثمنه زوينه وتنديروا لكم دي طومبولا كل شهر. بحال مثلا دابا دايرين طومبولا ديال لي بارطاج. كل ما بارطاجيتو بزاف كل ما كتكونوا من الناس المحظوظين اللي غادي يشاركوا في طومبولا ديال لا مونطخ اوريجينال ديال غيس كوليكشن. وبالنسبه للناس اللي كيتقداو من عندنا غادي يشاركوا في لا طومبولا ديال العمره ان شاء الله اللي غادي يكون تيراج في رمضان. مرحبا بكم. دونك لي 3 براسلي هما هادو اللي دايرين 8800 درهم. وعندي هاد لي 3 براسلي د كارتي اللي دايرين 7500 7500 درهم البنات.
كيجيو 3 ما بلوتو ما غلاطش بزاف، يعني كيجيو رقاق ولكن صحاح فريمون صحاح، فيهم 3 كولور ودايرين 7500 درهم. ثمن السلسله ديال لي بول اللي لابسه. وي اختي مرحبا بك. شوفي لي هذه البري ديالها، انا نحاول نشوف لك لو بري ديالها. دونك بالنسبه لهاد السنيسله هادي عاودي السطور ما بانش مزيان شيماء. وي اختي ماريا انا نحاول ندوزو لك دابا. دونك بالنسبه للسنيسله ها هي كيفاش كتجي، سنيسله ديال لي بول غزاله. دونك هذيك دايره 3200 درهم اللي هي 64000 ريال 2300. هذه 2300 درهم 230 اورو فوالا. 46000 ريال البنات كتجي فيها دي بول وهابطين فيها هاد لي موتيف هادو كيف كتشوفوا. دونك هذه دايره 2300 درهم 46000 ريال وكتجي غزاله في اللبسه في الصراحه وحتى صحيحه، يعني السلسله ديالها رقيقه مي شاده في راسها وصحيحه. دونك بالنسبه للسوطوار الاخر اللي ما بانش ليكم مزيان فوالا كيفاش كيجي. سوطوار السنيسله ديالو رقيقه وصحيحه، هابطين فيه دي غوت يعني تري سامبل اون ميم طون سي شي حاجه تري شيك فوالا. هابطين فيه دي غوت بحال هكذا غزالين. وداير الثمن ديالو البنات 3800 درهم كيف كتشوفوا معايا 3800 درهم، شي حاجه غزاله البنات وراقيه. وعندي ديجا هاد لو سوطوار اللي لابسه لكم انايا، هذا شي حاجه تقيقله شي شويه وروميه بزاف فوالا. لي موتيف ديالو كيفاش كيجيو ديال ناكر، السنيسه ديالو صحيحه وداير 10800 درهم فوالا. طوب لا يختك لا يسرى. الكورميت اللي في يديك بخي عافاك. لالا صفصف. بالنسبه للكورميت اللي في يدي ها هي كيفاش كتجي، الثمن ديالها 1300 درهم اللي هي 26000 ريال فوالا 1300 درهم. عندي هاد لا كورميت الاخرى اللي غلط منها. دونك هذه كيف كتشوفي معايا حتى هي كتجي غزاله وشي حاجه اللي غليظه يعني وفيها لي موتيف باينين ودايره 3800 درهم. هذه 3800 درهم. وعندي هاد لو بغاسلي الغزال اللي داير 5500 درهم وراه موجودين فيه لي موديل فوالا. سينو البنات وي سينو البنات بالنسبه لي بغاسلي عندي حتى هاد لي موديل هادو فوالا. هاد لي موديل ديال لي بغاسلي اللي قلت لكم شي حاجه اللي كتكون راقيه وحتى في الاثمنه ما غاديش يكونوا غاليين بزاف. دونك انا نشوف لكم هاد لي ستيل هادو. دونك عندي بحال هاد لي موديل نوريكم كل حاجه بوحديتها حيت سي دي بغاسلي اللي ولاو دابا طوندونس كيجيو هكا محلولين بحال هاد لو ستيل هذا غتلبسوهم هكا بوغ تو لي جور اون ميم طون راقيين. دونك عندي هاد لو بغاسلي اللي كيجيو فيه جوج ديال اللعيبات من هنا، وحده محجره وحده سامبل كي شويه تصدار. دونك هذه البنات دايره 3400 درهم اللي هي 68000 ريال فوالا. كتجي صحيحه 3400 درهم 68000 ريال، شي حاجه غزاله البنات فوالا. شكرا. وعندي هاد لو ستيل هذا اللي كيجي حتى هو غزال، غير هذا تقيقل على الاخر حتى هو كيجي محلول من الوسط. شيماء ديك ديال لاكوت واش كاينه سلسله عاديه بغورميت؟ اختي حسنه بالنسبه لاكوت وي بالنسبه لاكوت كاينه سنيسله نورمال كتكون فيها اون غوت هنايا. دونك سنيسله نورمال فيها لاكوت راه ديسپونيبل الا كنتي كدوي على ديال لاكوت. بالنسبه لهاد لو بغاسلي هذا داير الثمن ديالو 5000 درهم اللي هي 100000 ريال ابوبخي 500 اورو فوالا. كيفاش كيجي البنات قوي صح تقيقل رومي بزاف وراقي. نوريه لكم كيفاش كيجي في البيسه فوالا. يعني دابا هادشي اللي ولا دابا كتلبسو هكا دو بغاسلي غورميت كيجيو راقيين. دونك هاد لو بغاسلي داير 5000 درهم البنات 100000 ريال فوالا. يعني غزالين. عندي حتى هاد لو ستيل هذا ديال لو بغاسلي البنات فيه ناكر حتى هو كيف قلت لكم راه كيجيو طوندونس هادو ديال الناكر فوالا. وداير الثمن ديالو 3600 درهم فوالا. شيماء بغيت دوك بغاسليت اللي رقاق مي يكونوا اورجون بثلاثه واش ممكن وقياس 5.5 واش ديسبو اي ميرسي. لاله وفاء مرحبا بك. جو بونس دويتي على لي بغاسلي ديال كارتي. دونك لي بغاسلي الكارتي ما كاين حتى مشكل بالنسبه لا بغيتي لي 3 كلهم صفرين وفي القياس ديالك راه نوجدوهم لك سور كوموند. غير دوزي عندي ان شاء الله سور كليفي نوريك بعدا هادو كيفاش دايرين ونوجد لك بحالهم سور كوموند في قياسك وفي لي كولور اللي بغيتي. مرحبا بك. دونك بالنسبه لهذا كيف قلت لكم داير الثمن ديالو 3600 درهم فوالا. 3600 درهم اللي هي 72000 ريال.
il y aura quelque chose pour la fête des mamans. لالا ايمان هلال الصراحه فكره زوينه، بوركوا با ان شاء الله نفكروا فيها، علاش لا. يعني لي مامون يستاهلوا كل الخير. دونك بالنسبه لهاد لو بغاسلي داير 3600 درهم اللي هي 72000 ريال، يعني كيجي بغاسلي تري طوندونس. وعندي هاد لي ستيل هادو اللي قلت لكم بحال هاد لو ستيل هذا، صوف كي هذا خرج لي هاد اللعيبه من هنا، وهادو فيهم جوج طريوس ديال جاكوار، وداير الثمن ديالهم 6500 درهم بالنسبه لهذا. وهذا جاي تقيقل عليه، دونك هذا جاي غلظ منه، هذا غليظ، هذا رقق منه. هذا داير 7000 درهم، كيجي فريمون غليظ وفيه جوج طريوس ديال الذهب قوي صحيين ديال جاكوار. وعندي هاد لو ستيل هذا اللي داير 6500 درهم، العوينات ديالو كيجيو بحال هكا في لو غوز، هذا في لو فيغ. فوالا حبيبه الخاتم اللي في يديك واش كاين قياس 50؟ لا يوجينا بالنسبه للخاتم اللي في يدي نورمالمون عندي القياسات، مي غير دوزي عندي بريفي كوم سا نشوف ليك واش كاين قياسك ولا لا، باش نتاكد ليك واش كاين قياس 50، مي جو بونس غالبا غيكون. فوالا هاد الخويتم ها هو كيفاش كيجي، يعني رائع بزاف. واخا ميرسي لاله شيماء. الله يا ودي اختي وفاء مرحبا بك. فوالا دونك هادو كيف كتشوفوا راه نورمالمون كونسيبسيون ديامون عاطين واحد لي كلا غزال ودايرين 1600 درهم. عندي حتى كيف قلت لكم اللي كيجيو هكا مدورين عليهم، وراهم ديسپونيبل في لي 3 كولور، لور جون لور بلون اي لور برونز. دونك راهم ديسپونيبل في لا بوتيك، مرحبا بكم. سينو عندي هاد لي بغاسلي ديال الكافي البنات، لي بغاسلي ديال الكافي اللي راه دابا تري طوندونس وراها ديسپونيبل عندنا حتى في لو ماغازان. فوالا دونك هادي اللي كتجي سيرتي بالحجر، وهذه اللي كتجي سامبل. دونك بالنسبه لهذه اللي سيرتي داير الثمن ديالها 3500 درهم، وهذه اللي كتجي سامبل داير الثمن ديالها 3000 درهم. دونك هادو 3570 الف ريال، وهذه 60 الف ريال. فوالا البنات كيجيو غزالين صحاح، وكيجيو حتى في اللبسه عاطين واحد الشكل غزال. سينو عندي هاد لي 3 بغاسلي البنات اللي كانوا عجبوكم فاش لحناهم في انستغرام، دونك قلت نوريهم لكم في لو لايف باش يبانوا لكم مزيان. دي بغاسلي يلاه جبناهم شي حاجه تري طوندونس تقالين، كيف كتشوفوا عاطين واحد الكونسيبسيون زوينه. من هنا كيبانوا غورميت، هما راهم بغاسلي قاصح وفيهم هنا سيرتي بالحجر، يعني انا فريمون عجبوني بزاف. او ميم طون صحاحين، او ميم طون شي حاجه تري طوندونس. هادو شحال لو بري ديالو؟ تشوفي لي لو بري. دونك فوالا البنات نحاول نوريهم لكم مزيان بما شافوا لي لو بري. سلام اختي، ورينا خواتم ديال المارياج. اختي فاطمه الزهراء الله يا ودي مرحبا بك. دونك خويتما ديال المارياج راه موجودين، بقاي معايا. دونك هادو البنات دايرين 13000 درهم اللي هي 1,60,000 ريال، 13000 درهم ابوبري 130 اورو، بلوتو 1300 اورو. فوالا 1300 اورو، 13000 درهم. مي دي بغاسلي اللي فريمون يستاهلوا، حيت قويصحين بزاف وتقاقلين، او ميم طون دايرين ليهم واحد لو بري اللي بارابور لهاد لا كاليتي هادي راه سون تري، يعني لي تري ريزونابل. فوالا 3 براسلي 3 دي عافاك اختي شيماء. لالا ساره بناني بالنسبه لبغاسلي 3 دي ديسپونيبل، غير دوزي عندي سور بريفي حيت ما موجداش ليك قبالتي، ومرحبا بك. فوالا عافاك شي غورمي ديال اليد خفيفه اختي هبه غزلان. بالنسبه للغورمي ديال اليد راه موجودين ديجا. هذه اللي لابسه انا هنايا، دونك هذه اللي موجوده دابا تجي هكا رقيقه او ميم طون صحيحه وغزاله، وداير الثمن ديالها 1300 درهم اللي هي 26000 ريال كيف كتشوفي. سينو عندي دوطخ موديل، غير دوزي عندي سور بريفي ان شاء الله. فوالا bonsoir, donner les prix en français c'est important. Oui la spada الله يا ودي مرحبا. سلام شيماء بليز شوفي ميساج ديالي، بغيت نشوف بغاسليت بلديين ونباله. لالا حنان بالنسبه لي بغاسلي بلديين صراحه ما موجدهمش ليك قبالتي. نباله يمكنش حامر. دونك الا قدرتي دوزي عندي غير سور بريفي كوم سا نوري كاع لي موديل اللي عندي في النبالات ولي بغاسلي، حيت دابا ما يمكنليش ما موجدهمش ليك قبالتي. السلسله اللي في عنقك شحال؟ لالا فوزيه بالنسبه للسنيسه اللي في عنقي ها هي كيفاش كتجي ديال لي بول غزاله، ودير الثمن ديالها 2300 درهم، 26000 ريال. فوالا 26000 ريال. وعندي هاد السنيسله هادي اللي كتجي سطواغ طويل دايره 10800 درهم، يعني شي حاجه فريمون غزاله البنات، وحتى في اللبسه يعني كيف كتشوفوا تعطي واحد ليكلا غزال. الوغ بالنسبه للسنيسله ديال الحضوره البنات جبت لكم هنا واحد لي موديل باش تشوفوهم معايا. دونك عندي هاد لو ستيل كتجي هنايا لو موتيف
يعني بلدي 100% فيه حجيرات هنا من الوسط. البوندانتيف كيجي شاد فراسو. سنيسله ديال الايبي كيف كتشوفوا معايا صحيحه. وبالنسبه لو بري راه داير 5500 110,000 ريال ابوبخي 550 اورو. فوالا 5500 درهم البنات. شي حاجه غزاله. بغيت بغاسلي بلدي مع الزواهك. لالا غيتا مرحبا بك. بالنسبه لي بغاسلي بلديين ولي بوكل هكا بلديين راه ديسپونيبل. ديجا انا موجده لكم هنا واحد لو موديل ديال واحد لونسومبل غزال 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 بزاف. غادي نحاول نوريه لكم. دونك هذا بغاسلي بلدي 100% فيه سنيسله دي بوكل خويتم والبغاسلي. نحاول نوريه لكم فوالا كيفاش كيجي. دونك هذا عاد جبناه شي حاجه غزاله.